السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش تشوفوا كينتي جديد ديال غدا ميركودي لو 17 11 2021. غيكون في دوفيل بيست صابل فيبري 2500 متر. دونك لا كورس هي هادي نتاعنا تري اوفيرت. نزيدو شويه الضو باش يبان. دونك تري اوفيرت هاد لا كورس في الرملة. صراحة كورسة واعرة وصعيبة، غنحاولو نعطيوكم احسن ما عندنا على حساب اللعب اللي غادي يبان لينا. دونك قبل ما نبداو كينتي ديال غدا ندويو على ديال اليوم. هما هادو نيس انا بقيت عازلهم حيت لعبت بهم. دونك وضعتهم هنا بالكحل. دونك ناف 13 11 يكفي ان الناف مشى كطوكار ديال لا كورس وحطيناه كفافوري، كان خصكم تلعبوا به. دونك بالنسبه ليوم هذاك الديس استرولوجيا هو اللي خدمنا في هذه الكورسه. مي لعبنا كوفراج ولكن لسوء الحظ ما بغاوش يتجمعوا بخمسه. دونك هنا 9 11 عاد غندوز عندك انت مول الكومونتير، راني كاع ما ناسيك اللي قلتي ال 11 والان الا جا شي واحد فيهم بلوكيك انا ما نبلوكيكش. بغيتي ما تبقاش انت تتفرج ما تبقاش تتفرج، بغيتي تستافد وسكت وعمرك تقتل شي نمره، سيرتو الا دويت عليها مزيان كال 11 ديال البارح، لان ال 11 كان خصو يدير ليهم على الاقل 5 بلاص ديالو. دونك هنا 9 وال 11 باس و 13 هادي بصحة خويا صالح وهنيئا لك. 9 13 4 10 11 هنايا. دونك قدرتي تجتهد وجمعتيهم لراسك باش تشوفوها مزيان. 13 4 وما بغاتكش اخويا صالح، دونك كنتي تثق في ال11 ديرو بلاصة 5 تقدر توشي هاد 2 مليون وشي حاجة. مي بون راك لعبتي مزيان. دونك هذا كومونتير اللي دويت عليه 11 نقص عليك داك الان والأونز راه ما يطلوش الا جاو بلوكيني. اخويا ما غنبلوكيك ما والو، انت فيك الهضره بزاف بغيت نجاوبك حيت عندك بزاف د الكومونتيرات وكدوي بزاف. دونك الا كنتي انت محلل وكتفهم وكدوي بزاف لعب راسك وما تبقاش تتفرج. هادشي اللي غادي نقدر نقول لك. بغيتي تتفرج مرحبا بك ومرحبا، وإلا عندك شي نمره وبانت لك ما عندناش زيدها. ديما كنقول لكم اللي عنده شي نمره يزيدها. هادي لا ريفي بالنسبه 7 طوال توجور 9 11 اي 13 كانوا عندنا ما يخسروش. هنا درنا لا باز، دخلنا 10 ودخلنا الكات لي ما كناش سقنا فيه دوماج. دونك هنا 10 وهنا الكات. كينتي هذا بالنسبه لي اليوم يتشد ماشي ما يتشدش، ولكن بين 9 طوال اي 10 يتلعبوا فيه 9 طوال ولا 10 توشي هاد 2 مليون اللي دار اليوم، لان الطواكر راهم عندنا اليوم. الطواكر باش خدموا الكورسه كما قلت لكم راه عندنا سيرتو 9 و 11 يعني كانوا عندنا في لاباز تا دوبل اكس. كون تقنا في الطويكرات ديالنا ونديرو معاهم الكات تا هو ونلعبو دوبل اكس كنا نقدروا نتوشيو لاكاس. مي خص كيما قلت لكم اللعب بزاف، بنادم اللي كيكاسكادي وكيلعب صحيح كما كيقولوا. دونك هاد الكينتي كيبقى النسيان مشى. نشوفو ديال غدا ونكومونسيو افيك لو نيميرو 1 سي بريت اوف فاير لونترينور ليرنر لو جوكي فالسكار. دونك كما قلت لكم لونترينور ليرنر لو جوكي سي ميل سكال فالسكال ميل بروميي دوزيام سيزيام دوزيام كاتريام. اول حاجه زايدين عليه 3 كيلو اونس ديال الثقل وعنده 14 كيبقى غالبو 14 10 كاتي 15 هو غالب 8 2 14 6 11 3 اي 5. اوتوماتيكمون هاد الان ما عندوش لي كورس نتاع الرمله، اوتوماتيكمون سي مور. Et on continue avec le numéro 2, c'est Monsieur Gzo, l'entraîneur Barbero, le jockey Grégory Benoît, 5 kg تاع تقول la corde 1, 10e, 4e, 6e, 8e, 1er, 9e. Pour moi خسر مع 4 1 8 وال 15 وغالب ال 8 في واحد لا كورس كيدير الرملة ماشي ما كيديرهاش. مي
pour moi c'est mort. Et on continue avec le numéro 3, Bid Adio, l'entraîneur local, le jockey baron, 11e, 6e, 1er, 7e, 3e et 3e. Pour moi, خسر مع 1, 14, 6 وغالب 5, 4, 15 et 1, 10. فهاد لاكورس غنحاول نعزل لكم العودة اللي كيديرو الصابل فبراير اللي هي الرملة، وغنتخلى على الاخرين غنوريكم لي مزيانين فيهم، اللي بغا يزيدهم راه يزيدهم في اللعب. Et on continue avec le numéro 4, c'est Checkpoint Charlie, l'entraîneur des courses, le jockey Pasquet, 13e, 2e, 1er, 15e, 9e, 2e et 2e. Donc le 4 خسر مع 14 12 1 وغالب 10 15 5 في الغازون، كيدير الرملة مزيان. بور موا الكات غدا نغلبو لكم هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 5, c'est Magical Forest, l'entraîneur Watel, le jockey Théo Bachelo, la corde 14, femelle de 7 ans. كما قلت لكم كتبقى عندها 15e 8e 6e 1er. pour moi خاسرة مع 15 1 10 4 مي في الصابل فبراير راها مزيانة وغلب لكم 5 هنا كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 6, c'est Plain Beau, l'entraîneur Feldmel, le jockey prochain 5e 1er 3e 11e 3e et 3e في لا ميزيك نتاعو، كيبقى خاسر مع 1 14 وغالب 3 5 في الصابل فبراير غالب تاع داك الكنز. دونك بور موا هاد 6 غنلعبو هنا كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 7, c'est Amazonia. Donc l'entraîneur Fouine, le jockey Paco Mel, 3e, 1er, 4e, 1er, 2e et 2e. J'ai ياكا فيميل برانية الكاتيجوري الكينتيت غدا وكدير الصابل فبراير. دونك بور موا لو 7 سيت ان توكار وغادي نلعبها هنا كتوكارا. Et on continue avec le numéro 8, c'est Sam, l'entraîneur Goyette, le jockey Belsmel, la corde 4, 2e, 1er, 11e, 2e, 5e et 2e في لا ميزيك نتاعو، كيبقى خاسر مع 12 وغالب 2 تا هو كيدير الرملة والغازون. دونك بور موا هاد الويت ما غاديش نقتلو وغادي نلعبو هنا كتوكار. Et on continue avec le numéro 9, c'est Piet, l'entraîneur Bettolini, le jockey Demero, 2e, 4e, 2e et 3e, 16e, 4e, 6e في لا ميزيك نتاعو، كيبقى جاي من الريكلامي وخاسر مع 10 اوتوماتيكمون سي مور. Et on continue avec le numéro 10, c'est Ali Henry, l'entraîneur Prodom, le jockey le maître, la corde 9, 10 سنين 55 كيلوغرام ونص تاع الثقل، 16e 10e 5e 6e 13e et 15e. donc pour moi 10 خاسر مع 11 4 1 وغالب 9 تا هو كيدير الصابل فبراير. سي بور سا غادي ناخدو كا اتونسيون بور 5e بلاص، يقدر الى جا يجي 5e. Et on continue avec le numéro 11, Gentiana Bella, l'entraîneur de Chevine, le jockey Veillon-Mel, 5e, 3e, 10e, 2e, 13e et 2e في لا ميزيك نتاعو. donc pour moi 11 غالب 10 وخاسر مع 1. المشكل اللي عنده هو الغازون، يعني قلت لكم لا وصل الغازا غادي نقولها، لهذا غنلعبو في اتونسيون. عندك هو غازون مي راه مزيان يقدر يسلت غدا. Et on continue avec le numéro 12, Santa Zo. donc Santa Zo, l'entraîneur Kouel, le jockey Pogion Nevomel, 5e, 4e, 1er هادي خرج على لالين et 3e femelle de 6 ans 55 كيلو ديال الثقل. هاد الدوز بالنسبة ليا كيبقى خاسر مع 14 وغالب 1 4 et 15. pour moi لا كوردر 15 كتبقى عندها، ولهذا غنقتلها وما دايراش الرملة. Et on continue avec le numéro 13,
Lantos, la corde 5, l'entraîneur Greu, le jockey Mikhail Barzalona, premier, quatrième, huitième, premier, quatrième, cinquième, deuxième. Donc pour moi à 13 جاي كعود ديال الرملة تايو برزالونة وبراني، ولهذا أنا أخذ 13 هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 14, c'est By My Side, l'entraîneur Brandt, le jockey Guillon, quatrième, deuxième, troisième, deuxième et premier, sixième. كتبقى عندها la corde 11 femelle de 4 ans جاية خاسرة مع 1 وغالبة 3 5 10 12 1 4 et 15. Donc pour moi ال 14 غدا غادي ناخدو كاتوكار، وتا هو كيبقى عاود ديال الغازون ماشي ديال الرملة. Et on continue avec le numéro 15, Saint-Nicolas. Donc la corde 12, 54 kg نتاع الثقل. L'entraîneur Colin, le jockey Mendizabal, 3e, 10e, 15e, 7e, 5e et 7e. غيمشي محقور هاد الكنز، و اتونسيون تما اتونسيون منو كيدير الرملة مزيان بريس تيران مالغري خاسر مع مجموعة الخيول 14 12 1 4 وغالب 4 3 2. مي كيبقى الغازون حاجة و صابل فيبري حاجة أخرى. دونك الكنز غادي نلعبو هنا كأوتسايدر. Et on continue terminer هاد الكينتي ديالنا غدا avec le numéro 16 Eni Dalid Dir, l'entraîneur Montfort, le jockey Barrel, deuxième, premier, quatrième, donc tombé, septième et deuxième. Donc pour moi هاد الفيميل عندها اولا لاكورد 16 l'extérieur، ثاني حاجة برانية وضعيفة اوتوماتيكمون سي مول. هكا الاخوان نكونو سالينا كينتي ديالنا وختمناه 8 نويمرات بين فافوري اوتسايدر توكار وجويجات بقاو في اتونسيون اللي نخسروا عليهم 12 درهم ونميكو عليهم. دونك ما بقى ليا نقول لكم كان معكم جروب اون لي كينتي فيب. ما تنساوش لي لايك الفيديو تاعنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي. اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني كليك عليها وفعل الجرس. الله يعاونكم الاخوان.